فقد جعلت الإقرار بالذنب إليك وسهيلتي. إلهي قد جبت على نفسي في النظر لها فلغى الويل إن لم تغفر لها. إلهي لم يزل برك علي أيام حياتي فلا تقطع برك ولا يخفى عليك أمر قلبي ومثواي وما أريد أن أبدي به من منطقي وأتفرغ بكروبا في الدنيا وأنا أحوج إلى الستر علي منك في الأخرى إذ لم تظهر.